كيف حالكم اليوم؟ لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. تباني اكون امها ليش؟ شوفي بس اسوي كذا، شوفي اسوي زي كذا واشيل يدي. لا الحقي، شوفي الحقي شوفي الحقي كل هذه بس شوفي قومي زوجي وبصخة والله اليوم أنا متوديها على المستشفى. عاي بطني. الحين أنا معاهم المنزل، أرجع. باي. لا تنسوا اللايك والشير. ممكن تكون صديقاتي. لازم أبكي عشان تدخلني. طيب بس يا جماعة هختار. لا مو حلو. فالحين ايش هنحط؟ يا جماعة ليش ما تدخلني؟ ايش نورة موجود. مو هنا. هلا شغالة. هلا وشغالة. يا هبلة بابك مفتوح كذابة. والله. انا ما سويت ليش. لازم أسرق في بيت الناس. هأسرق حق زهرة. لازم يا جماعة تاخذون كيس إذا تعرفون. خلاص ما بعلمكم. فأول شيء تسوون زي كذا بدون ما تمشون. والله شوفوا إذا ما يمديكم خلاص. شفتوا كيف دخلت؟
الحين فلوس باعت بيت. اوه ماي جاد يا جماعة، انتم نزلتم تحت. جماعة يلا بسرعة، يلا بوصلك فلوس. فكيت فلوسها بنصها. يلا يلا نقوم اروح بيت الناس الثانية. بسم الله. يلا أول يا جماعة، أول مرة يا oh my goodness oh my god. ايوه صح، ننتصر على جارتنا. اوكي الحين ما تبقى. الحين نفل الانتصار. اسمعوا يا جماعة، عشان أجيب الألعاب.